عزول في الاول مرحبا يسون اكن مثلا الله شناقينو اساقي ديسيدي غو نتخدم اغروم لي برجر اغروم كي لي ساندويتش اكوز لا فارس نينوس فريمون تسند ما شاء الله. الوغ لا ديرنيير فوا خدم غاوند لا روسيت كي ديجا ما نخدم غير لا روسيت ني بغرم اون فيت لا ديرنيير فوا غروم ني تيغينيتي دوغا خدم كان لا فارس نين داخل ومن بعد تلامو كتراجعو مغروم ني بخي تشكانو كتصلي ميساج فيا انستغرام فيسبوك يتقال غير داغروم ني نتراجع غروم ني توتو معليش الوغ ساكي ديسيدي غاوند تخدم إيسين أغروم بلوس لا فارس نين داخل زيخ نغاون ان فوت نغاون دا شوت فغام اسكو فغام اون فيديو لا بروشين فوا ستروميت ناس تقبايليت تو سامبلومون اتاسيك فوتان ستروميت ناني صابرينا ونفهم راه تقبايليت خدمنا ستروميت اتص دارنيك فوتان ناني صابرينا نفغي فيديو تقبايليت الى انا ما تصيدش كاع لي ميساج لا شاني نو فيسبوك دغني اوكي بون خدمتي ستروميت باسكو الفوتان زوالو بوت ستروميت ومن بعد ساقيت ورق لي ديسيدي غاون تسترجم غاون تخدمه تقبايليت باش هكاكي اتفهم يوكلي أفزور سوفكي سعر الكاسوفكي l'équivalent 260 مليلتر تياد شتو حيفكي حمارة مليح وصمدارة شتو تحكني تتحمار أسرنو 20 غرام لا لوفور الوغ لا لوفور غاكين كيني تاني دي تدون داخل لي باكيت وغندخلو في الجدار دونك هون ويس خدمت أساشيني 20 غرام ومن بعد تخلطها كي واحد 6 دقايق باش كنا ديك شموك يخصني داخلو يفكيني دقيقه كنتفتي على كل حال بيان سور تزمرم وتستخدم مالا لو روبو سو ني با اوبليجي انا تستخدم لو روبو ومن بعد ميرا التسمير غيفكينا داخل او روبو ياكي هذا نغفلس 500 غرام لا فارين يسفن اوبليجي لقات تسفن كاين يسفقت ديجا ا لافونس 500 غرام كي نفسو باكين كيلو رنيغ ثوغ مجاوس القهوه من الملح هذا نوغ ثوغ مجاوس القهوه من السكر وسملي لي ثاره الملح ناكل السكر الملح اترم في ذي الجه والسكر ني يغال ذي الجه الملح ني لا قرا ذي توشي السكر ني ولا قرا ذي توشي يخصني باش كنا ندير في غروماكي لها سينون الملح ني زمار ذي نغل السكر ني هاكو زي يخصني داكرني 50 غرام بوذي يتسوفغ ديجا سك فريجيدير ا لافونس الا قات تسوفغهم تذي في ساكن شي طوح ستناف طغم جاوين ليكيفالون ستناف طغم جاوين الماكله ادخلطه كل شي مير هذا النوغ ثمللت ادخلطه كلش 5 دقائق خنوي ميلي سوفوسات قمث قلت كان كشطوح لقيتو كتجمع مسات تقمتو كشويه واحد 3 دقائق بركات هكا قيتولا يوجد هذا راه شطوح الفارينه في البلون طرافاي ومن بعد يمير اتجمع لا بولني هكا قيس لا فارين باش تلصقرا خاطر من بعد تنطيو كلي فوالا تتجمع كان كشويه ومن بعد دمغ في الحيله نار البولون مخران ناري غاسشتو تروح الفارينه لداخل هذا الجاسوره داخل لاباطني اتاوز واحد 40 دقيقه كني ومن بعد بيان سور سا ديبون ماس المضخام بلوس يزمراو نطف كثر نا تجم تكاكيزات وفورنو باش يوض غابيدمون زمر ما تغمم سو طرشون الوغ كي نخدم اس بابي كويسون بابي ني شون سبويا كني ولي تران دي سنيوا رني غاسوين شون تغمو القوس البابي فيلمني الا قررت ترم ديريكتومون بلاستيكنا في ديريكتومون كونتاكت باسكو تحماش يطيح لاباطني دونك الا قرا الوغ لا تكنيكينو يعني باش هكنا ديوض فيت في وغرمنا ديوض غابيدمون تفرا كي البول ري غاسما نحمانا لداخل سرسغ البول ني لاباط ثورة تجا كي دقيقه ديوض كنحس في 40 دقيقه ديوض غابيدمون
ذاك ثاني بضوط أصرزغ ليجيرمون غاف مثلا فريمون لا تكنيك هاكي باش تسيوز مغروم سورتو مصمد الحال دقيقة كان دياوض يانا سا مارش تري تري بيان سيي تتوالم سورتو مو حمارة وخا مديش سواكاكي لها أصرزغ كان كاشي طوحو غاف ومن بعد يمير ذاكي أسي تجمع غاكا شوية هاثان أستفغ من بعد ذيك الزماغ في قريسين تيمشطاح زعما ما تخمم غروم مقار غروم مشطوح هكا وني هو سورتو ما ساعة مراون وموني بغينا ديتش امورا مقران زعما ما تكزمم يمورن يمشطاح تيخو فيزين تيمشطاح هكا كتخدم ما طاس كاس نغاوني بغينا راه ديتش طاس ناق سا ديبون تولا تخدم تي قريسين هكا كيد لي بول متمسمنين انت تخدم هكاكي بيان سور ديجا الا قاتي لي مسحمام الفور 250 درجة ومن بعد ما سار مذيوب تصب من لا تمبيراتور ني ال 200 درجة ال 200 دوغري فوالا كتكمل عطي تجمعها هكا كيقيد لي بول من بعد غرو ما قيدي الفور بيان سور تعطي لها دقيقة كانت ديوب وكي تفغد خير بنا نبرا الوغ كي وين نبرا بيان سور خدمنا الكول باش كني لا ديوري لا كونسيرفاسيون نينس اتعطل اون جينيرال واش خدمنا راه عطاس ما تخدمنا كني 15 يوم شهر دقيقه كان اسبيريمي ريختو كي كيدي السنيوه ري غاس البابي كويسون بيان سور باش ينطبارا اثغما اتجا غادي يعوض 10 دقائق اثنتو راه يبوظ 10 دقائق في خوفيزين يبوظت ثوري اذا قلت تفغ ليكيفالون واحد 4 طوم جاوين يفكي شي تيطوح يفكي صماض نورمال رني غاس ثمللت غتخلطها كي سو بانسو وذهن غوك سي خوفيزين يعني في قريسينه تذهن غوك الا كاكي اسيفك لا كولور اشكيت وتكاس يفكيني تكاس لكو ما شاء الله فريمون اغرو ماكي مسيام فيد جديد ان كومونتير بيان سور ما يلي سي لا بروميير فوا يدوسي على لا شين كينو تتويرا اتابونيز تاكتيفي لا كلوش ني مشطوح باش هكا يكون يتلحقنا كل فيديو جديد يكون يتلحقوك لي غوسيتينو باش يعني وصراتي مارا لي فيديو سينو مو تاكتيفي مارا لا كلوش ني ما دار اون فيديو اون لين وكوني دي تلحق راه ميساج بلي خدمه دون فيديو اسا راه شي طوح الجلجلان وين يسعنا جلجلان يزمر دير السانوج نغزى ريعة خسيس تمشطوح ثني كني نغز زمرن وسترام والو يزمر ذي قيمة كنا دي فغضغني لها يعني تاقي لا ديكوراسيون كان أفرغ الفور وثجر أذيب 10 دقايق سوا ومن بعد يميرو في دكسة أفان أغرو مني إبا ألوغ بيان سور ما ترمس الفور حذرت تزيد الماس كاين يساع الفور نيسان لا شالور تورنونت يعني وين يسعنا فونتيلاتور داخل وين يسعينا راوينا شعلة سكسار ومن بعد 5 دقايق كان شعلة سوساو بالك وندي حرق تزيد الماس هنا تواليم ذا لقا قد يفخ خفيف اثغما اثجا ولا عاد غتسبوغ لا فخصني اسرغ داخل سلافيونداشي الوغ لا فخساكي تتفقد فريمون يون لكو ما شاء الله الريغ داخل تمقليت شي تطوح من زيت وزمور الريغ شي طوح لا فيونداشي كون وكزرنا شحال تخدمم عقلي رابي غاس تاع قيس تيشيرت أسرنوغ شي طاح نقرنفل نفسطغم جوت نقرنفل يزدان نقرنفل يتكاس لكو فريمون
زواقي وكصح دي لا غوسيتاكي اسرنوغ شطوحي في الفلافركان وتحمل الماء في الفلافركان وتارا ثارا راني غاس شطوح الكزبر اكس شطوح الكمون شطوحي في الزكواغ الملح زمان ترمساو من جات القهوه ما نفصل من جات القهوه يعني يكونوا قزعنا شحال ترى مع عقارن كاينه ريغ تاع نجو كل القهوه حاشا لي في الناس زكواغ البابريكا ني وقرحه راوينا ريغاس نفط جايس القهوه اكوذ القرنفل ني وتحاول ترى تصن القرنفل باسكو القرنفل قصيح سينو مثلا تتصاو نديفا لكوين سام لاتاي دونك كيفاش يطوح ترجع كي قاعد يقولوا لك بيان ماشي ما فرزامتوك مليح يعني باسكو من بعد سيدنا رفدت نار داخل البغرو مني راني غنستعقف طوماطيش يقزمه تاع مشطوح دقيقه كان يوجد على كل حال يمكن يسبوختي لا ديرنيير مينوت شو ملي تبغى يعني تسبو مسافصناش متكرم كان صباح ارتسي وغرو مني باش كنا وغرو مني يوجد ومن بعد ثاقات تجم ثم قريبه تجم باسكو كي قادم متشي حما لا فاغساكي راني يوسف تفصلت حتى الماس كان يقزمع مشطوح صدغني لا ديرنيير فوا بارطاجي غاوند يوست لا روسيت كني لي ستيك اشيني ثار داخل بغروماكي ثغما اثجا غادي ب10 دقائق او ندجا لو ليان باش توالي مدغني لا روسيت ني نظن زمرو نخدم مع غروماكي وتخدم لا روسيت لا فيوند اشيني نظن نخدمها صافي كنوني هو نستعمل الشوا ثورة ثنتبوا عدت 10 دقائق ثورة صار غا فرماجه سبيسيال لي ساندويتش هي لي برغر يتنوزو وكي لا بارتو الا ديال الجزائر الا ديال الماروك الا بارتو افغما سخسي غا فورنو ازجا افرماجني هذه فسي كومبليتمون هاثان ثورة عدي غادا عمر لي ساندويتش ني ثنغرمني دا خفيفان دا لقاقش كيس والله غير خير بوينا التيرين يعني ما استوفو هكا نكساغ الوقت تاغد اونفان خدمه خصكوخام اسمعي لي ولا غير ماني وزقا وساغ الوقت تاغد مي خدمه لا ديفيرونس وفير دواكي خدمه كوخام يا خير وكي قلهام ديجا وكي يسعى على الكول ونقرا وين تيغي يسعى على الكول مي بيان سور ماشي حرام يعني يتماتشا نورمال باسكو الكول ني تيفابوري في بوان اون فوا كتبوا الكول ني تغلي من الخل دونك يا با دو بروبليم فوالا افخذ شطوح زيت وزمور يعني وين بغانا يخدم زيت وزمور موت فغيمارو وتارثار ثورة ذاك تخدمه لا صوص الجيريان لا صوص الجيريان كي سي تان ميلونج قرح ذاك نشطوح ساعه لا مايونيز ساعه ملالين ساعه يعني ماشي كي تخدم كوخم على كل حال وساعه الوقت وقتيد مي فوالا ونخدم لا روسيت كي لا صوص الجيريان الوغ زمر مترم لا مايونيز بيان سور او ندجر لا روسيت لا مايونيز ني بلاتي ملالين الوغ سينو تترادوي غير باغ كونطخ سقفايليت مي اسيغ يعني تتسترجمها اتولي من لا مايونيز دني تيني خدم من داكي لي ريستورون ديال فاست فود داكي ندي نستوكلي دي فرنسا لي برغر هاكي الوغ داكي تنخدم شطوح لا صالاد كزماتو كسا مشطوح شلاماني تورق لا عمرا خص لا فيوند شاك ود الفرomاج ني بيان سور وين يحملنا فرماج ارثا فرماج متحمل مره فرماج وتارا ثرا سي با اوبليجي كل يوم ماشي وين يحمل لا صوص ديال لا صوص ني مايونيز نا الهريسان سا ديبون كل يوم شو يحمل داكي الحاجه اللي كو دونك كل يوم شو يحمل اثنتو هاد غوما لي ساندويتش نينو جدا ان شاء الله لا فيديو يجينو تعجبكم يسهل ماضي فريمون لا روسيت يعني اتسيريوسيم 100%. هذا نغرم نيس لا فيوند هاشي لي برغر ني وجدن جيسبر لا روسيت بوساكي تعجباون وتستوي سارة خمسي لايك جديد لي كومونتير باش الزرغ شحال قبيلي لان والزرغ بلي تعجبون لا فيديو هاكينو يمكنني او ندير على بروشين فوا ان شاء الله ديال لا فيديو فجدت جاهم لهنا اي باي باي.